فأنت شاعر ملهم، والممدوح تشمله الصفات والأسماء. بداية تحية للشاعر، تحية لكل الشعراء الحاضرين معنا، وتحية أيضا للجمهور الذي يؤازرنا في هذه الأمسية الشعرية. أقول لمريم: على رسلك يا ابنة الحي، المدينة تفتح أبوابها للغرباء، وأنا أخاف عليك من أضوائها ومن نظرات الغرباء. لنا شجرة الليمون ترعى حبنا الصغير، كنت تمرين بقربها معذبة، يأتيك مخاض القصائد فلا تنجبين القصائد. هذه الشجرة أنفقت على كبرها أياما واقفا أحرسها. يا مريم خذي جلدي وانقشي حناءك عليه، ما دمت عذراء فلا نقش عليك. استظلي قليلا تحت شجرة الشارع العام، واقرئي باسم ربك ما تيسر من سورة مريم، يأتيك المخاض هينا فلا قصيدة بعدك. أقول لمريم وقت أفول آخر نجم: تمسكي بكل الأغصان، جددي هواءك من وقت لوقت، أنا روحك. تأملي إن أردت في مطرح تحيط به منازل تقطر عرقا وشجرة تعبت من أجلك، إني أنتظرك وأنتظر منك قصيدة تكون مذهبي. قالت: أنى تكون لي قصيدة ولم يمسسني ريح عشق، لا فاكهة من حولي ولا ماء يطفئ عطشي. أنى تكون لي قصيدة ولم أر قبلك رجلا يضع نفسه في أزمة فيقعد بجانبي. يا مريم هذا قلبي، ادخليه تعبدي نامي. لن أحمل في صدري غبار الحكاية والليل، وأشعارا عن حب عذري سأعري سيرتك باتت مخبأة في ذاكرتي، لعلك تصبحين رمز العناء أو نزول الوحي لنظم قصيدتي. وشكرا. هكذا كلمت حياتي. كنت جميلة حين قرأت علي قصائدك في مدح أمنية تخرج من حصار الحلم الزائف، وتصنع من خطابي معبرا إلى محطة الوقوف. وكان صوتك أجمل، يفتح للناس نافذة يطلون منها على الوجع مرميا على الإسفلت. كان صوتك يحمل همي في دهشتي كالخائف منك ومن حدوث الفاجعة في صفحات كتابك المكشوف. المقطع التالي بالعنوان الدخول في كتابة الممنون. ما تبقى من أشعار النزيف يوطن القانون خارج سرب الحمام، لأني أرفض للقصيدة حكم التوقيف عن عمل الحب وعن حديث في الممنوع من مغازلة الكلام. لم يكن لأحد أن يصادر لغتي
وأن يراكم الأسلاك الشائكة في وجه أمنية تلاحق المستقبل قبل أن يمضي. أنا الممنوع عاديا كلما تركت المدينة تختبئ وراء ظهري كي تحب الليل مطلقا. كان الممنوع جميلا حين توصف الكلمات المهربة من ذاكرتي بالمقدس الوطني. لا تكوني، نضالك سوف يستمر سيرة يفتش عنها رجال منتصف الليل. وإن أردت التشابه شبهتك بالألم المحفور في جلدي. أي ممنوع في خطاب يفضح شروق الشمس من الشرق ويلخص حادثة اليومي في شكل أنصار المواطن لما يتحدث عن حال الوطن. أي ممنوع لما أقفز على الحواجز وأطلب من الحدود أن تمتص المسافة لأمتنع عن رسمها على الخرائط وعلى جلد القصيدة في مسودتها الأخيرة. القصيدة وشكرا. يا أيتها الرمال التي تسامر بدرا، ها أنا قد أتيت. وجهاد تمادى وذكرني بغانية صففت شعرها وأغدقت عطرها وأترعت كأسها وغمزت للوجه الصبوح على المرايا. وأدنو فتدنو وتغدو تغازل النسائم المؤرجة بهذا العبق الآتينا من حيث لا زمان، من حيث لا مكان، من حيث كانت المدار. وغنيني وابعثيني إلى حيث كانت الصحراء سيدة بثوب طويل الذيول وعطر بلون الحقول.